يا حبايبي عاملين ايه؟ وحشنا اوي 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 اوي. احنا في محطة سيدي بشر قبلي يا جماعة. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ ده يا جماعة سيدي بشر قبلي عند الحي. احنا ماشيين احنا واسراء، كنا بنجيبوا حاجات ورق وحاجات يا جماعة. هأجر فستان من الحفة. تعالي عند الورد كده. للقطر اهي. ما شاء الله الصورة دي حلوة. عايزة نوري الفص اللي معايا. 8 جميلة. مالك كام؟ انت عايزه حاجه معينه ولا عايزه ايه؟ اقل حاجه 4.5 في البوتاجازات. ده بكام؟ 8 ده ب8؟ اه. طب وده؟ زي ده ب 10 ده. ازاي؟ ده 10. بس ده مستلسيه من مسدس كامل كامل يا ماما. الوش بتاعه ازاز. مسدس كامل يا حاج. الوش بتاعه التطبيق بتاعه ما بس برضه فين؟ 10.5. فريزر دي فريزر. دي فريزر صعوبة. لا متربس. افتحي. 55,000 اهي. 55,000 ما شاء الله. اللهم صل على النبي. واللي جنبها بقى ده الفريزر. ايه؟ 39. جيب 39,000. طب والتانيين بقى اللي احنا جايبين منهم دول؟ ايه اللي احنا جايبينه؟ دول طلعوا برضه؟ ب 37 يا حاجه. جيب 37. دي 39 برضه. ما شاء الله. والاصغر حجم الاصغر دي بتعمل 24. 24,000. دي حلوة برضه. انا عايزة اشوفها اصلا من بدري. ومعاهم هدية، يعني اللي معاهم بتاعة التلج. يا جماعة بس حلوة يعني. لا والله صغير. معاها بتاعة البيض طبعا. 9.5 يا حمو. خلطات سخنته خلطات يا جماعة. اهو بصوا البوتاجاز. اصغر بوتاجاز في مصر. بوتاجاز صغير. برضه الدنيا اليومين دول طلعت جامد يعني. طب والدفن ده بصوا يا جماعة برفانات في الاخر. سخر من الاخر. معرفش